وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد. جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما من الجن والإنس نجعلهما تحت قدامنا. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا إن
الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا وابشروا بالجنة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون بسم الله الرحمن الرحيم والله الذي لا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله
سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز بسم الله الرحمن الرحيم. بسم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين وطور سينين وهذا البلد الأمين
وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله